الكونديسيون كومون سافي ساليت ماشي بوسيبل سو كان الرجاء ديالنا في التيران ديالنا دونك اون سو ديفي من مور لا موفيس بيرفورمانس اللي درنا كونت ميكناس اون سو ديفي دو راترابي التير سا ايتي شوز فيت افيك اون بروميير مي تان une première mi-temps aboutie où on arrive à tenir le ballon mais on n'arrive pas à se créer beaucoup d'occasions. Mais bon, en deuxième mi-temps on a un peu souffert, il y a un pénalty qui est sifflé sur l'arrêt de... Il y a Salah qui nous sauve et bon on reçoit un autre pénalty. Je pense qu'on mérite aujourd'hui les trois points, on a su mettre en place notre jeu qui n'est pas encore totalement au point mais Inch'Allah le prochain match on verra quelque chose de mieux. معكم لاعبين صفارات لاعبين الكاسي اول حاجه كنبغي نشكر الجماهير اللي جات حضرتنا في هذه المقابله اول مقابله كنلعبوا في الميدان ديالنا الجماهير ديالنا اللي عطتنا واحد الحافز كبير الحمد لله انتصار ما كانش سهل الفريق الجديد اللي فريق قوي الحمد لله هذا الانتصار كان ديال الجماهير ديالنا كنتمنوا ان شاء الله مازال المقابلات قدامنا كنتمنوا ان شاء الله نزيدوا نفرحوا الجماهير الفاسيه اللي كتسنى منا كثير ان شاء الله شكرا خشي. للمزيد من المعلومات ما تنسوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد لو سيت تي في. هذا البرنامج قدم لكم من طرف كوتي سبور. كوتي سبور منتوجة المغربية للألعاب والرياضة. MDGS نربحوا الرياضة.